عارف يا ست انت الفلوس بتاعتي لو ما جاتليش؟ بص هناك كده، الراجل اللي هناك ده قناص، بمجرد ما اقول له اضرب يا عبد الله. يلا عبد الله. يلا اجري. سرقنا كام؟ مش مشكله نعد لما نروح يا اسطى. لا نعدهم دلوقتي. ليه؟ عشان لو مش كاملين نرجع ولا ايه؟ وبعدين انت مش لابس الجوانتي كامل ليه؟ يا عم ده اشيك بكتير. والبصمات؟ لازم نسيب لهم علامه، امال هيفتكرونا ازاي؟ فنسيب لهم عنوان بيتنا. ما تنزلش انت بقى من على السلم عشان البصمات. يا عم عيب عليك، ودي حاجه تفوتني. هي دي العربيه اللي هتفجرها يا جندي. حاضر. اهم حاجه ما تنساش الشهاده. الشهاده يا جندي. لسان ادب. انت لا اللي اسمك مشمش. عايز ايه؟ فكك من بوسي عشان تخصني. اللي عنده بسه يربطها يا حبيبي. ثانيه. انت شايف اللي انت بتعمله ده صح؟ اه شايفه صح. عندك حاجه؟ ايدك تنزل، ايدك تنزل عشان ما ازعلكش. اهو يا عم هنزل ايدي، بس خلي بالك انا عندي 7 ارواح، يعني ما تعرفش تعمل حاجه. بقوا 6. اه نونو على الكلام.